أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله. سبحان الله. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. والصديقين والشهداء
والصالحين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. ما شاء الله ما شاء الله. وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله. ذلك الفضل من الله. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله رب العالمين. صدق الله.